السلام عليكم اختي، ما نقدرش نقول لك كاع علاه شصرا، ماشي علاه انا درت هاك، خص تسقسوه علاه هو دار كيما هكا. Bon اختي، ما عنديش كيف نحكي لك l'histoire parce que l'histoire تاعي فيها ساعتين، ماشي كيما هو حكاها 2 minutes وبينها لكم بلي هو victime وراح فضح كاع. نقولوا انا بصح درتها ستر واحد مسلم ستره، انا بغيت نستطيع اللي دارها فيا، انا اللي مبغيتش نهضر. بصح الحمد لله، ربي سلكني منه، ربي جابني هنا باش يخدم بيا، يخدم en noir، وربي سلكني منه الحمد لله يا ربي. دوك نطلع la vidéo تاعي وهدرت مع la chaîne بلاد وغادي يهضروا ان شاء الله وغادي تعرفوا l'histoire ان شاء الله. ميرسي اختي صحيح. السلام عليكم. السلام عليكم اختي، ما نقدرش نقول لك كاع علاه شصرا، ماشي علاه انا درت هاك، خص تسقسوه علاه هو دار كيما هكا. Bon اختي، ما عنديش كيف نحكي لك l'histoire parce que l'histoire تاعي فيها ساعتين، ماشي كيما هو حكاها 2 minutes وبينها لكم بلي هو victime وراح فضح كاع. نقولوا انا بصح درتها ستر واحد مسلم ستره، انا بغيت نستطيع اللي دارها فيا، انا اللي مبغيتش نهضر. بصح الحمد لله، ربي سلكني منه، ربي جابني هنا باش يخدم بيا، يخدم en noir، وربي سلكني منه الحمد لله يا ربي. دوك نطلع la vidéo تاعي وهدرت مع la chaîne بلاد وغادي يهضروا ان شاء الله وغادي تعرفوا l'histoire ان شاء الله. ميرسي اختي صحيح. السلام عليكم.